السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. اليوم غادي نطاكو problème رقم 15 من Project Euler. قالك إلا تكون عندك شبكة 2 fois 2، طول 2 والعرض 2، كي تروح من الفوق à gauche تروح كاع تحت à droite. قالك كاين ستة طرق، يعني 6، six manières pour arriver à la destination تاعك. قالك القالي كاع الطرق كي تكون عندك زعما شبكة تاع الطول تاعها 20 والعرض 20. هي الحاجة الأولى تنجم دير، تنجم تحوس في جوجل شي lattice path، وغادي تلقى page ويكيبيديا، وغادي تمتم تفهم بلي c'est une شغل c'est un problème تاع combinatoire، تاع combinaison، و يعطوك تانيك formule زعما كيف تحسب عدد تاع الطرق، كيف عدد الطرق. نعم. تنجم تحل même كسموه binomial coefficient، يفهموك تاني كيفاه comment ça marche. كان تانيك هنا en français. Donc هي في الحقيقة خاصنا l'algorithme هذا هو n plus k sur n. إذا تعقلوا في ال calculatrice تاعكم كانت كاينة واحد البطولة اسمها NCR، ياك؟ Donc كي تكون عندك هنا زعما 2 fois 2، هي تنجم تروح جوج خطرات à droite وجوج خطرات للتحت، دايما كيما هكا. Donc 2 plus 2 plus 2 تعطيك 4، ياك؟ هي العدد هذاك العدد هو الفوقاني، ياك؟ و مين تروح لتحت تسمى عندك deux، راك تخير deux. Bon، هي غادي نكتبوها direct في C++، شوفو واش تعطينا. Donc غادي نصنعو fonction نسموها NCR int 64، ياك؟ Ça retourne quoi؟ Bon، هي خاصنا نقسموه كيما هنا قالك خاصنا permutation. في C++ ما لقيت زعما fonction directe تاع permutation. Par exemple permutation تاع 4 هي 4 fois 3 fois 2 fois 1، ياك؟ ال fonction اللي لقيتها سموها T gamma، déclarée في ال cmath library، ولكن الفرق هي كي تعطيه زعما par exemple تعطيه بارامتر 4، غادي هو يحسب لك ال permutation تاع 3، شغل الرقم اللي تعطيها له غادي ينقص له واحد ويحسب لك ال permutation تاعه. معليش، حنا غادي نزيدو له واحد و هو ينقص لنا واحد باش نحسبو ال permutation اللي خاص اللي رانا باغيينه. Donc قلنا n permutations، donc std T gamma n، bien sûr il faut inclure librairie cmath. قلنا نقسموها على std T gamma. شي قال لك هنا k plus 1. ايه، نسيت واش plus 1 هنا، وهذه نضربوها في permutation تاع قلنا n moins k، ياك؟ n moins k، voilà، كيما هكا. بعدا افيشو ال résultat NCR. قلنا 20 plus 20 40، و deuxième paramètre 20، ياك؟ Std end line for new line character. نشوف واش تعطينا هذه. وقيلا غلط، k plus 1، ايه، خاصنا نزيدو هنا plus 1، سمحولي. هذاك تساوي واحد، صاي، هذاك هو ال résultat. هي لاكسمو ما فهمتوش كيفاه على نستعملو هادي NCR، هادي n choose R. كاين هنا تانيك في الويكيبيديا proof comment ça marche، هي شوية طويلة ولكن بالك تستفيدوا منها. J'espère عجبتكم هذه الحلقة، وإلى الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.